كشف الاتحاد الدولي لحفظ الطبيعة عن انخفاض أعداد الزرافي بنسبة 40% منذ الثمانينات، فيما يطلق عليه انقراض صامت لأسباب مرتبطة بالبشر، منها الصيد غير القانوني والصراعات المدنية المدمرة وفقدان الموائل والتغيرات الناجمة عن الزراعة والتعدين. القائمة الحمراء للأنواع المهددة بالانقراض التي أقرها الاتحاد الدولي لحفظ الطبيعة نقلت الزرافة لتصنيف الأنواع المعرضة للانقراض، وذلك لأول مرة بعد أن كانت ضمن تصنيف الأنواع الأقل إثارة للقلق. ويقول الاتحاد إن انخفاض أعداد الزرافي في أجزاء كبيرة من أفريقيا جنوب الصحراء لم يلاحظه أحد إلى حد كبير، ويضع العلماء في كينيا ياقات متصلة براديو على رقاب أغلب الحيوانات البرية لتأمين ومراقبة الممرات التي يستخدموها بين الحدائق الوطنية، وذلك في إطار حملة للحفاظ على الحياة البرية والتي أدت إلى مضاعفة بعض منها في خلال 35 سنة الماضية. نهى زكريا، رويترز.